سورة القرآن الفاتحة البقرة آل عمران النساء المائدة الأنعام الأعراف أنفال توبة يونس يوسف الرعد إبراهيم الهجر النحل الإسراء الكهف مريم طه الأنبياء الحج المؤمن والنور الفريقان الشورى النمل والقصص العنكبوت الروم اللقمان السجدة الأحزاب السماء فاطر ياسين الصافات الصف الزمر ضافر فصلت الشورى زخرف الطوفان الجاثية الأحقاف محمد الفتحة الحجرات قاء الداريات الطور النجم القمر الرحمن الواقية الحديد المجادلة الهاشر الممتهنة الصاف الجمة المنافق التغابن الطلاق التحريم الملك القلم الحاقة المارج النور الجنة المزمل والمدثر القيامة الإنسان المرسلات نبأ النازيات أبس التكبير الانفطار المطففين الانشاق الفروج الطارق الآلة الغاشية الفجر بلد الشمس الليل الضحى الشهر التين الألق القدر البينة الزلزلة الآديات القاريات تكاثر الأسر الهمزة الفيل القريش الماء الكوثر الكافر النسر الماسات الإخلاص الفلق الناس سورة